وقافيتي وكل ثناني لمحمد والسادة النجباء وقصائدي في غيرهم مهما علت تجثو أمام تشيعي وولائي. قلبي وقافيتي وكل ثناني لمحمد والسادة النجباء وقصائدي في غيرهم مهما علت تجثو أمام تشيعي وولائي تشيعت أبغي نجاتي بهم وإن حياتي وموتي لهم فإن قلت فالقول من فضلهم فهم أنطقوني بدر الكلم وهم علموني نظم القوافي وحلو المعاني وقول الحكم وإني إذا ما مدحت الوصية تسنمت في المجد أعلى القمم وحلقت كالنجم في الخافقين وناخت أمامي جميع الهمم وإن كنت شعرا أعاد الزمان قصيدي وصار على كل فم سماحا إن تبجحت القوافي وإن قلت افتخارا واغتيالا فرب تقائل ما بال هذا يفاخر كلما جاء احتفالا أيحسب أنه ركب المعالي أيحسب أنه بلغ الكمال وحسبي أنني قد قلت شعرا بآل البيت يتصل اتصالا أنا لم أفخرن بفضل قومي ولم أمدح بها عما وخالا وما قلت أنني شبل لليث وإن كنت ابن من نسبا تعالى ولكني بحب بني علي ركبت المجد فضلا واكتمالا كذاك كذاك من رام المعالي يذوب بهم ولاء أو فلالا. السبت عندي والاثنين كالأحد وأمس واليوم في أحزانه كغدي وذكرياتي وآلامي وتجربتي كأنها جمرة لامستها بيدي إذا نظرت لأمس لا أرى أحدا كذلك اليوم ما في الربع من أحد دعني أنوح على الماضي ولوعته فقد حملت به ما فت من عودي ألقيت رحلي لعلي أستريح بها فلم أجد غير نار الحزن في كبدي وجلت بين ربوع كلما اتسع الضاقت فبت رهين السقم والكبد أمس قضى غير أني لا أفارقه وذكرياتي به قد أنهكت جسدي أخاف منه ولكني أعيش به ففيه ما فيه من لج ومن لددي ألفيت نفسي به في قعر هاوية من الوساوس والتأنيب والنكد ظننت خيرا ولكني رأيت به
تطاير منه الحقد كالوقد أعود، لكنني ما زلت مبتعدا خوفا من الحقد أو من جمرة الحسد. أعود لكنني ما زلت مبتعدا خوفا من الحقد أو من جمرة الحسد، وأشتكيه ولكني ألوذ به إذا أحاطت بي الآلام بالعقد، وأستريح إلى أبيات قافية ألقت بأحرفها في لجة البدد، وأستريح إلى أبيات قافية ألقت بأحرفها في لجة البدد. ضاعت حروفي وصمتي طال موعده خوفا من الخوف أو من أعين الرصد، وأمنيات طوت في لحظة جمدت ظل اللبيب بها من كثرة العدد. يا رب بيت قصيد لا يطاوعني إلا على آهة حرة من الكمد، ما زلت منتظرا عرسا لقافيتي ولم أزل أتحرى لحظة الأبد. فلا عدمت الليالي وهي ساهرة حتى أناغي بها في خلوتي جلدي، وأشكون بها ما ذقت من ألم ممن بها ضاع من إغوائها رشدي، وأشكون بها ما ذقت من ألم ممن بها ضاع من إغوائها رشدي. تلك التي أسرفت في حقدها فرمت قلبي بأسهمها من دون ما قودي، لم يكفها أنها فيما ادعت كذبت حتى أساءت إلى ديني ومعتقدي، وشوهت صورة في القلب ناصعة كانت لها قبل أن تغتر بالزبد. فيا فؤادا تسامى في محبته لا تشكون الواحد الأحد، ولا تبيتن ظمآنا لرؤيتها فإن رؤيتها للعين كالرمد، ولا تبيتن ظمآنا لرؤيتها فإن رؤيتها للعين كالرمد. واصبر على غصص الأيام محتسبا، لا بد للحزن والآلام من أمد، ولا تكونن بين الناس إمعة يقول ما لا يرى في كل محتشد، ولا تخف حين تبدي الرأي معتقدا بأنه في صلاح الناس والبلد. أشر لمن قد جنى سوءا بسوءته ولو توارى